أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز
المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله